هل تعلم ما هو السعال الجاف؟ لا يخرج أي بلغم أو مخاط مع السعال الجاف، وعادة ما يصاحبه شعور بوخز في الحلق. قد يعود السبب لأي شكل من أشكال التهيج مثل الحساسية أو الربو أو الإصابات الفيروسية. رح نذكر شو هو علاج السعال الجاف. يمكن علاجه من خلال الأدوية أو جلسات البخار، حيث يقوم المريض باستنشاق بخار ساخن يقلل من حدة السعال، أو الوصفات الطبيعية. ومن أبرزها الوصفات الطبيعية وصفة العسل، تناول 3 ملاعق من العسل يوميا لعلاج السعال الجاف، أو وصفة الزنجبيل، يمكن تناول الزنجبيل كمشروب ساخن لعلاج السعال الجاف 3 مرات يوميا.